لو نفسك تاكل أكلة كويسة وفي مطعم ممتاز من كل أنواع الأكل، من سوشي لحلويات لأسماك للحوم لفيجيتيريان، كل حاجة موجودة في مطعم واحد موجود فيه لشبونة. لشبونة في البرتغال مطعم أورينت، مطعم رائع وجميل. تكون في البرتغال وحابب ان انت تاكل في مطعم مختلف، مطعم اول يو كان ايت، بس مش اول يو كان ايت عادي، انت اول يو كان ايت كل ما بتتمناه من اسماك، من لحوم، من اي حاجه انت عايزها، فيجيتيريان مش فيجيتيريان، اي حاجه هتلاقوها في المطعم ده. مطعم اسمه اورينت موجود في لشبونه. خلينا نشوف مع بعض المطعم ده واقول لكم كل تفاصيله واقول لكم السعر واقول لكم كل حاجه. يلا بينا ندخل اورينت. انتوا شايفين، نشوف اورينت مع بعض، نشوف هل الاكل حلو يستاهل، السعر كام. all you can eat، كل حد ما تقلب حامل. فانا بقى الاكل خلاص يعني هيبقى خلاص. يلا بينا ندخل الاكل مع بعض. زي ما انتم شايفين زحمة رهيبة. المطعم بيفتح الساعة 7، ده وقت العشاء. مطعم طابور زي ما قول لازم يكون في حجز، وخصوصا لو هتروح عايز تروح تاني يوم موضوع سهل، لكن لو هتروح في نفس اليوم يفضل تروح زي ما انا عملت كده وتدخل اول الدور واول طابور. خلينا نشوف الاسعار بتاعته، اسعاره مناسبه جدا ومعقوله جدا. زي ما انتم شايفين بوفيه ليبره ممكن يبدا من اول 11 يورو وممكن يوصل لحد 15 يورو في الويكند. مطعم رائع، ده اقل ما يقال عليه. كل انواع الاكل اللي نفسكم فيها موجوده، من انواع اللحوم زي ما شايفين. اولا انا دخلت ايه الفاكهه دي في وشي، كل انواع الفاكهه، كل حاجه نفسكم تاكلوها من انواع الفاكهه، للحلويات، لمارشميلو، للايس كريم، اللي طبعا ادي الاسماك كلها، وادي الجمبري، وادي الاوستر، وادي اللحوم. تاخد اللحمه اللي قدامك دي كلها وتحطها على الطبق. بيجي الويتر ياخد الطبق منك، وبعد كده بياخد في حدود 20 دقيقه يعمل لك كل اكل. في كل انواع الاكل، كل حاجه، حتى السوشي، كل حاجه موجوده في المطعم ده. سوشي بكل انواعه، استفد بكل حاجه. مطعم رائع زي ما شايفين. تيجي تاخد السمك اللي قدامكم ده او الجمبري او ايا كانت الكميه، كل انواع الخضار، كل انواع كل حاجه بتحطها على الترابيزه، وبيجي الويتر يعملها لك. طبعا الاكل ده لو انت عايز جاهز بيجهز. وفي بقى قدامك الكروكيتاس، وقدامك الكاليماري، وقدامك الباستيل دي ناتا، وعندك الفرايز، وعندك والباستا، والجمبري معمول فرايد، والجمبري مش عارفه بايه. كل حاجه نفسك فيها موجوده في المطعم. طبعا حتى السلمون، حتى الاسماك، بتاخد كل حاجه اللي نفسك تاكله. طبعا يعني مش هاكل وارمي في الشارع، يعني لازم كل حاجه تبقى موجوده. المطعم ده موجود في لشبونه، موجود في البرتغال. انصح اي حد جاي لشبونه وجاي البرتغال ياكل في مطعم اورينت. مطعم جميل وحلو وراقي. حتى كخروجه حلوه، ممكن واحد ينزل يخرج خروجه حلوه، حد يعزم حبيبته، خطيبته، مراته، كل حاجه موجوده. والمطعم ده انصح بيه، مطعم راقي زي ما انتم شايفين، والسعر ممتاز، وall you can eat. انت كل اللي نفسك فيه اقصى حاجه 15 يورو بالدرينك بتاعك كل حاجه، وتاكل الصبح. دي انواع برضو الفاكهه، وفي بلح، وفي بقى زي ما شايفين المارشميلو والوافل و كل حاجه موجوده في المطعم الجميل ده. اشوفكم على خير وفيديو جديد حول العالم مع عادل. وده اول حاجه عملتها في لشبونه.